اكشن. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت اللي طالبه. ايه ده؟ انا ما طلبتش كل ده. ايه ده؟ ايه كل ده بقى؟ ايه ده؟ اسمها ايه دي؟ ايه دي؟ انا قلت لها عايز رز بلبن انت قلت لها عايز المحل كله. على ايس كريم ايوه. عليه كنافه. طب تيجي نشوف بقى. انت حاسب يا زوق هاكلك. ده بتشوكه معلقه. ايوه، ما هو انا هاخد حته مانجا مثلا عشان السيب. هو انت نقيتي اغلى حاجه يا امنيه؟ وايه الاحمر ده؟ يا نهار ابيض. ايه ده؟ عويسه. المانجا تحفه. المانجا حلوه قوي. كنافه؟ كنافة. لا الكنافه ماليش فيها. اللي في الكنافه. خد انت الكنافه. ده زيتون ده. استنى لا ده بعد كلمه زيتون دي تعرف. ايوه بص لف الطبق. ده عنب كان هنا في الضلمه. لو بتحبه يعني. ماشي. طب احنا عايزين بقى نشيل الايس كريم. كيلو ايه ده؟ انت غصر ولا انت عمت ده؟ احنا محتاجين نشيل الايس كريم ونشوف ايه اللي تحتيها بقى. حلو. في حته مانجا ثانيه وافكر انا اكلها. ايوه حلوه. لا هسيب لي جوزي حته. ايه ده؟ ايه اللي جاب وجهك في الطبق اللي انا جايبه؟ حاسبه بس هتغرقينا. تعالي. بسبوسه. يا نهار ابيض. بسبوسه. لا بس مليانه. انا هاكلك بالشوكه. هاكلك انا بالشوكه. عارفه بكام ممكن دي؟ اكل من بكام؟ 120. 120 جنيه. طب يا بلاش. ده فيها حتتين مانجا عويسي اصلا لوحدهم ب 80 120 جنيه. جنيه. لا بس حلوه. استنى يا ياسر مش كده. انا هاكلك يا زوز. خد الزيتون اللي امك بتقول عليه. ده عنب. ده جريس. عنب. عنب؟ لا مش جريس. بس هنا كان في الضلمه كان باين انه زيتون. طب طب ما في عنب احمر؟ جامده قوي. ايه احمر ده؟ ده تقريبا برقوق. تفاح تقريبا برقوق. ولا بنجر؟ تقريبا مش عارف. لا بنجر ايه. خد بس. ايه ده؟ ده برقوق. استنى. برقوق. مزز قوي. تاخد وراه ايس كريم مزز. او بسبوسه. عرفت اللي حاطط لك بسبوسه مع البرقوق؟ عشان تعمل كده تروح محلي على طول. صدمت. ولا حبيبي. طبعا انت جايب لنا حاجه حلوه تقعد معانا اسبوع صح؟ انا شبعت. هلا حسبنا على اللي احنا كلناه بس يلا خلاص حسبنا على اللي احنا كلناه بس مش هنحاسب على الطبق كله. على اللي احنا كلناه بس. ده كتير يا عم.